كيف ما وعدتكم في الفيديو اللي فات، قلت لكم غنعطيكم اربعة ديال les business models high risk اللي كيضربوا فيهم دابا المغاربة فلوس الكحله. كاين شوية ديال الاحتكار في المعلومه، ولكن ان شاء الله كلشي غنشرحوه en détail، كلشي ان شاء الله غيتحط فوق الطبله. ندوزو نشوفوا les types ديال les business. اول high risk business model عندنا هو ال IPTV. donc كتبيع les subscriptions ديال ال IPTV. فبالنسبه ليا خاصك ت bypasser جوج ديال الحوايج اللي كيبانوا لي اساسيين، هما اللي غيخليوك تمشي مزيان في ال domaine. هادشي الا ما قلنا غتكحلها، حيت بلا ما نبقاو نزوقوا الهضره، الا bypass يتيهم فراك غتكحلها وغتبقى غير كتحسب في الكاش. اول حاجة كتبان لي مهمة اللي هي ال traffic source، منين غادي تجيب ال traffic للمتجر ديالك باش يشريو. ثاني حاجة كيفاش accepter les paiements. ملي كنقولوا واحد ال business اللي هو high risk، donc كنقولوا غتلقى مشاكل في paiement، حيت اغلب les payment processors او les payment gateway ما تي accepter وش ال IPTV business او لا ال high risk business en général. donc خاصك ت bypasser les payments بحال PayPal او لا Stripe مثلا، او لا طيح على شي payment gateway اللي هي نقية او لا payment gateway اللي هي high risk، اللي هي من الاول كتقول لك انا كن accepter ال high risk business، فمرحبا بك. بالنسبة لثاني business model اللي هو ال replica business، اللي هو كتبيع ال high copy product، مثلا كتبيع ال high copy في السبرديلات او les t-shirts مثلا. فتا هو كيبانوا لي جوج ديال الحوايج اللي مهمين، اللي هو ال source ديال ال traffic. انا كتبت لكم TikTok organic لانه كيبان لي is the best for replica business، وخا الصراحة كاينين بزاف ديال les sources traffic، mais TikTok كيبقى ال best. and payment gateway نفس ال plan اللي قلنا في ال IPTV. الرابع business model اللي هو ال serial keys، كتبيع les activations ديال Windows، Office، antivirus، VPN. المهم كاينين بزاف ديال les serial keys، mais انا الصراحة خرجت من ال domaine، ما بقيتش خدام فيه، mais باقي كنتواصل مع الدراري صحابي باقيين خدامين فيه، كيقولوا لي بلي باقا فيه فلوس، كيضربوا فيه تبارك الله des amounts اللي هما كبار، الله يسر ليه. وبالنسبة لاخر business model اللي هو الصراحة باقي محتكر، باقي ما م partagé ينوش المغاربه، ما مشروحش في يوتيوب، mais راه تيضربوا فيه الدق والسكات. الصراحة ما كتبتوش، خليتو تندير ليه فيديو ديالو بوحدو باش نشرحوا لكم en détail والطريقة ديال الخدمة ديالو كيفاش كدوز من A حتى Z ولا للاحتكار.